الماكينة اللي قدامكم دي ممكن تصنع فيها عصيان المكانس. بتبرم الخشب. كل اللي عليها اللي هي بتحط الخشب اللي انت بتحطه خشب مربع، ويبدأ بقى ان هي بتسحبه وتبرمه بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. والأجزاء بتاعت الماكينة أجزاء يعني سهلة بالشكل ده، ويطلع الخشب مبروم بالشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. متنساش تعمل لايك للفيديو وتكتب تعليق تحت.